السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا جيتكم بهذا الحمام بعد ما كراطيناه ودوزنا ال dressage ديالنا. كما كتشاهدوا معايا في الصورة الاخوان، بدينا في ال pose ديالنا في هذا الزليج ديال 75 ل 25. كما كتشاهدوا معايا الاخوان، كنديروا المشطه ديالنا في الحيط والمشطه في الزليجه، كتجي الخدمة صحيحه. ما صورش بزاف في التفاصيل ديال الحمام هذا. كما كتشاهدوا معايا هنا راه la finition، راه فينينا الحمام. المهم الناس بغاو الديكور، درنا لهم الديكور، هما اللي بغاو، هما اللي جابوا الجليج. كما كتشاهدوا معايا الشوكات راه دازو بالشوفراج، خدمة نقية مع المعلم نبيل. مرحبا، كل واحد شنو كيطلب من المطالبات ديالو كنديروهم ليه. خدمة نقية مع المعلم نبيل، ومرحبا بالجميع اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كما كتشاهدوا معايا الاخوان الحمام كيفاش طلع. هاد الزواقه على حسب كل مرة وكيفاش كنخدمو هنا. كاين اللي كيجيبها غير في بلاصة الحمام، هاد الناس لقاوها غير هي وجابوها كاملين، ما لقاوش الجليج ديالها simple. هادشي اللي قالوا لي، حيت انا ما كنتش حاضر اليوم تتقداو الجليج، ولقاو هاد الزواقه هادي كانوا باغيين الزليج مفتوح، وهادشي اللي جابو. المهم حنا ما علينا حنايا غير الخدمة، والخدمة نقية كما كتشاهدوا معايا الاخوان. درنا ال caniveau ديالنا، بلاصة الدوش ديالنا تكادت كما كتشاهدوا معايا. الخدمة راه كتبان على وجهها، خدمة نقية. ومرحبا بالجميع اللي بغى شي حاجة، مرحبا والف مرحبا. ديروا واحد المتابعة يوصلكم الجديد، وشكرا الاخوان على المتابعة. مازال غيدوز ب faux plafond، غيكونوا les spots، وغيركب les sanitaires ان شاء الله، والزجاجه غيتبدل هاد الحمام. واخا ما صورتش التفاصيل كاملة، المهم هادشي اللي صورت كما كتشاهدوا معايا النهاية ديالي انا. ومرحبا بالجميع. كما كتشاهدوا معايا الاخوان بلاصة دوش. دير واحد المتابعة يوصلكم الجديد، وان شاء الله الجديد قادم ان شاء الله. شكرا الاخوان.